السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة ديالكم عبدو تيك. إذا بعد ما خدمنا ترانسفورماتور بارفي وخدمنا واحد ليكزيرسيس ديالو، جا دابا الدور على ترانسفورماتور ريال. ترانسفورماتور ريال يعني إنيا با دو بيرت، يعني ترانسفورماتور الحقيقي اللي كاين عندنا في الاندستري. اذا كما كتشوفوا ان ترانسفورماتور كيتكون من ان سيركوي مانيتيك وجوج ديال لي زونغولمون ولا جوج ديال لي بوبين، وحده ديال البريمير وحده ديال السكوندير. يعني كنعطيو لاليمونطاسيون لهنايا لا بوبين ديال البريمير وكيدير لنا ترانسفورماسيون ديال لو شون مانيتيك باغ هاد لو سيركوي دو فيرومانيتيك باش يكري لينا واحد لا طونسيون دو سكوندير اللي غادي نديوها لوتيليزاسيون ديالنا. اما بالنسبه للشيما ايكيفالون دان ترانسفورماتور كيتكون من R1 L1 اوميغا هو لامبيدونس ديال لونغولمون ديال البريمير، RP و XP اللي كيكونوا اون باراليل هما لامبيدونس اللي كيكون في لو سيركوي مانيتيك، يعني في لو سيركوي فيرومانيتيك. اما بالنسبه ل L2 اوميغا و R2 فهو لامبيدونس ديال السكوندير. وهنايا من طبيعه الحال هكذا كيكون لو ترانسفورماتور غيال. اذا لامبيدونس Z1 ديال لونغولمون ديال البريمير كيساوي R1 بلس G L1 اوميغا. اما بالنسبه لامبيدونس Z2 ديال السكوندير كيساوي R2 بلس GL2 اوميغا، بحيث ان R1 و R2 هما دي ريزيستونس دي بوبين بريمير اي ديال سكوندير. اما L1 اوميغا و L2 اوميغا هما دي رياكتونس اندكتيف دي بوبين بريمير اي سكوندير. اما بالنسبه ل XM و RP، RP هي ريزيستونس دي او بيرت فير، يعني داك لي بيرت فير اللي كيكونوا عندنا في لي سيركوي مانيتيك كيكون عندهم واحد لا ريزيستونس. اما بالنسبه ل XM هي لا رياكتونس دو فويت مانيتيك. دابا نجيو للشيما ايكيفالون غامني او سكوندير. هاد لي زانفورماسيون كاملين خصنا نكونو عارفينهم على الترانسفورماتور، بحيث انه الى بغينا نديرها كيطلبوا منا الشيما ايكيفالون غامني او سكوندير غنحطوه على الشكل التالي، بحيث ان لي ريزيستونس اللي كان عندنا في البريمير كنديوهم للسكوندير، ولكن خصنا نحترموا لو رابور دو ترانسفورماسيون باش اننا نحولوا واحد لا ريزيستونس كانت في البريمير نديوها للسكوندير. خصنا نضربو فوا ام او كاري. الا بغينا واحد لا ريزيستونس كانت في السكوندير وبغينا نديوها لو بريمير كنقسمو على ام او كاري. اذا هنا ار اس اشنو غادي تكون كتساوي؟ غتكون كتساوي ار 2 اللي كانت ديجا عندنا في السكوندير وجبنا ليها ار 1 من البريمير. اذا غنضربو فوا ام او كاري كما كتشوفوا في لا رولاسيون هنايا غنلقاو بلي ار اس كتساوي ار 2 بلس ام او كاري ار 1. اذا هنايا غادي تحسوا بحال ان الكور طويل شي شويه، ولكن هادو دي زانفورماسيون ضروري خصكم تعرفوهم باش تفهموا ترانسفورماتور كيفاش كيفونكسيوني و لي رولاسيون اللي غادي نحتاجو. اذا كيطلبوا منا بعض المرات كيعطونا R1 و R2 كيقول لك حسب لي RS لا ريزيستونس توتال غامني او سكوندير، او لا XS حتى هي نفس المساله هي X2 بلس M او كاري X1 و XS هي لا رياكتونس توتال غامني او سكوندير. دابا غادي نجيو غادي نديرو اون في ان اسي ا فيد بور تروفي لي زيليمون XP و RP. دابا باش نلقاو XP و RP هنا لقينا RS و XS بدلالة R2 و R1 و X2 و X1. دابا on fait un essai à vide pour trouver les éléments XP et RP et les pertes magnétiques كيتسماو البيرت فير او لا بيرت مانيتيك
et rapport de transformation. اذا لي سي افيد اشنو كنديرو فيه؟ كناخدو ترانسفورماتور ديالنا كنعطيوه واحد لاليمونطاسيون U1 0 يعني طونسيون افيد، وهنايا كنحلو السيركوي كيكون عندنا هنا واحد لو سيركوي اوفير بحيث ان لو كورون I2 كيساوي 0 و I2 وكنحسبو لا طونسيون I2 0 وكنحسبو كذلك la puissance à vide وكذلك le courant à vide ديال primaire. À vide, le transformateur absorbe un courant I10 est égal à 10 à 20% ديال I nominal، يعني I0 كيكون صغير مقارنة مع I nominal. Le secondaire est ouvert، يعني le secondaire كيكون محلول on mesure كنعبرو l'ampèremètre le courant I10 ou la puissance absorbée à vide P10 ou la tension I20 ديال secondaire à vide كما كتشوفوا في الصورة. إذا كنديرو هاد لي سي à vide باش نكالكوليو XP و RP. إذا pour calculer XP et RP on a la puissance à vide P10 est égal à V1 fois IP. إذا كما كنعرفو أن la puissance هي la tension fois le courant كما كتشوفو هنايا. la puissance كما غتشوفو هنايا أن la puissance اللي كاينة هنايا هي اش؟ هي لا طونسيون اللي داخله لهاد السيركوي فوا لو كورون اي بي. La puissance P10 est égale à V1 fois IP. إذا هنا P10 est égal à V1 fois IP من خلال الترانسفورماتور، من خلال الشكل ديال الترانسفورماتور اللي شفنا، وعندنا V1 لا طونسيون V1 كتساوي RP فوا IP. هنا الوضم يعني U كتساوي R فوا I. هنا IP غنخرجو IP تعطينا V1 sur RP. إذا جينا عوضنا IP هنايا غنلقاو بلي P10 est égal à V1 au carré sur RP. هادشي كيعطينا بلي RP كتساوي V1 sur P10. وحنا لقينا لو بارامتر RP في لي سي à vide. هنا هادي لا طونسيون V1 ولا V10. وعندنا نفس العملية غادي نديروها بالنسبة لا بويسونس رياكتيف Q10 est égal à V1 fois le courant IM. وعندنا V1 est égal à XP, la réactance inductif fois le courant IM. هنا إلا بغينا نجبدو IM هي V1 sur XP، وغنجيو غنعوضو بنفس الطريقة IM هنايا باش نلقاو la puissance réactive Q10 à vide est égale à V1 au carré sur XP. وبالتالي غنلقاو أن XP est égal à V1 au carré sur Q10. إذا هنايا كتشوفوا أن هاد الحوايج ثيوريكمون بزاف وغتحسوا بشي شويه ديال الملل، ولكن راه هما ضروريين بزاف وغتلقاوهم في كاع لي كيستيون كيطلبوا منكم هاد لي بارامتر هادو افيد انكم تجبدوهم. بالنسبه لي بيرت فير او لي بيرت مانيتيك، فلي بيرت فير est égal à la puissance à vide P10 est égal à V10 fois I10 cos V10. وكذلك عندنا لا بيرت فير est égal à K fois la tension V1 au carré. حيتاش عندنا لو بيرت فير ما كيتعلقش بلو كورون I2 بالسكوندير، حيتاش ملي كان اليمونتيو لو ترانسفورماتور ا فيد كيكون عندنا فقط لي بيرت فير، يعني ما كيكون عندنا حتى شي حاجه اخرى من غير لي بيرت فير.
وكيكونوا عندنا لي بيرت جول ديال البريمير ولكن كيكونوا توجور نيجليجابل. داكشي علاش بيرت فيه كيساوي في 1 0 فوا اي 1 0 كوس في 1 0 كار لي بيرت جول بريمير افيد اي نيجليجابل. وخلاص بالنسبه لي بيرت جول في السكوندير راه ما كاينينش عندنا حيتاش لو سيركوي اي توفير. هنا بيرت جول في البريمير بي جي 1 0 est égal à R1 fois I1 0 au carré. يعني هنايا فقط درنا العلاقة ديال البويسونس هي لا طونسيون فوا لو كورون، وعندنا هنايا عوضنا بأن U كتساوي R فوا I وعطاتنا RI au carré. بالنسبة للرابور دو ترانسفورماسيون تا هو واحد البارامتر مهم بزاف. عندنا لا رولاسيون ديالو هي ان ام كتساوي اي دو زيرو، يعني لا طونسيون ديال السكوندير افيد ماشي اي دو. وهاد القضيه بزاف كيغلطوا فيها. الرابور دو ترانسفورماسيون كيساوي لا طونسيون اي دو زيرو افيد sur la tension du primaire I1. Maintenant on doit laisser encore circuit. On fait un essai encore circuit pour déterminer les paramètres RS ou XS. Alimenter le transformateur sur une tension réduite jusqu'à I2 CC est égal à I2 nominal. يعني في l'essai encore circuit le secondaire كنكور سيركويتيو، يعني كنديرو واحد لا بوكل في السكوندير وكنجيو كناخدو واحد لوتو ترانسفورماتور permettant d'ajuster I2CC à I2EN وكنبداو نزيدو نطلعو في لا طونسيون تلقاو I2CC est égal à I2 nominal. وغادي نلقاو لي غروندور سويفون. غادي نعبرو لا طونسيون بريمير U1CC وكذلك لو كورون I1CC. هنا لو طونسيون I1CC ولو كورون U1CC وكذلك لا بويسونس بريمير P1CC وكذلك I2CC اللي كنلقاو غالبا كيساوي I2 نومينال. هنايا باش نمشيو من لا طونسيون ديال البريمير V1 وبغينا نمشيو للسكوندير كنضربو فوا M، ماشي بحال حيتاش عندنا الرابور كنضربو فوا M حيتاش عندنا الرابور دو ترانسفورماسيون M est égal à V2 sur V1 يعني V2 est égal à MV1. وهنا قلنا P1CC يعني دابا هنايا في لو كور سيركوي لي بيرت لي كاينين هاد لا بويسونس لي كالكولينا هنايا اولا عبرنا في لو بريمير كتساوي لي بيرت جول اون كور سيركوي بليس لي بيرت فير اون كور سيركوي. لي بيرت فير اون كور سيركوي est égal à K fois U1CC est toujours négligeable. يعني لي بيرت فير في لي سي اون كور سيركوي كتكون توجور نيجليجابل، يعني ان ال P1CC est égal à فقط le perte joule en corps circuit. Donc les pertes joule يعني les pertes cuivre كيتسموا كذلك les pertes cuivre est égal à la puissance P1CC et on a P1CC est égal à les pertes joule est égal à perte cuivre aussi كنسميوها perte cuivre est égal à RS fois I2CC au carré. إذا هنايا غنلقاو أن لا بويسونس en corps circuit est égale à la résistance ramenée au secondaire fois le courant I2CC au carré. ومن هاد العلاقة غادي نجبدو la résistance RS ramenée au secondaire est égale à P1CC sur I2CC au carré est égal à M2. M est égal à M au carré P1CC مقسوم على I1CC au carré car M est égal
à I1 CC sur I2 CC. حيتاش رابور ترانسفورماسيون عندنا كيساوي I1 CC sur I2 CC. إلا جينا عوضنا I2 CC ب I1 sur M غنلقاو هاد لا غولاسيون. إذن هنا عندنا RS عنده جوج ديال لي غولاسيون. إلا عندك في المعطيات I2 CC غتخدم بهاد العلاقة، وإلا عندك في المعطيات I1 CC غتخدم بهاد العلاقة، وبجوجهم صحاح بيان سور. عندنا لو شيما غاموني او سكوندير كتكون على الشكل التالي، بحيث ان هنا عندنا لا طونسيون I2 CC كتساوي M في 1 CC، حيتاش عندنا الرابور دو ترانسفورماسيون égal M égal à V2 sur V1، يعني V2 égal à M V1 CC. إذا هنا l'impédance ZS est égal à RS plus GXS، يعني أن ZS est égal à racine ديال RS au carré plus XS au carré. إذا هنايا غادي نلقاو أن هاد لا طونسيون M V1 CC كتساوي l'impédance اللي كاين هنايا في هاد لو سيركوي ramené au secondaire، يعني M V1 CC est égal à l'impédance ZS fois le courant I2 CC، يعني أن ZS est égal à M V1 CC مقسوم على I2 CC. هاد العلاقة التالية ديال l'impédance ramené au secondaire مهمة بزاف، بحيث هي اللي كتخلينا دونك غادي نلقاو أن XS كتساوي ZS au carré moins RS au carré. هنا لقينا هاد العلاقة بلو كورون I2 CC، ولكن ممكن نجبدوها كذلك بلو كورون I1 CC، بحيث أن M est égal à I1 CC sur I2 CC، وغنجيو غنعوضو I2 CC هنايا وغنلقاو ZS est égal à M au carré fois V1 CC sur I1 CC. إذا هنايا أنا حاولت نعطيكم جميع العلاقات اللي ممكن تلقاو وكيفية الاستعمال ديالهم، حيتاش هنا على حسب المعطيات فاش كتستخدم العلاقات وحتى كيفاش كتلقاوهم. دابا ندوزو ليسي اون شارج، يعني دابا اون في ان اسي اون شارج بوغ ديتيرميني لا طونسيون اون شارج، يعني واحد لا طونسيون V2 في لا شارج، حيتاش ملي كان اليمونتيو السكوندير ديالنا لا طونسيون اللي كتوصلو كتكون ناقصه على لا طونسيون الا كان في افيد. علاش؟ حيتاش داك لو سيركوي مانيتيك او لا لو سيركوي اللي كاين في السكوندير حتى هو كياخذ لينا واحد لا طونسيون، بالتالي لا طونسيون اللي كتوصل لا شارج كتكون ناقصه مع لا طونسيون افيد. لذلك خصنا نحسبوا واحد لو بارامتر مهم هو لا سويت دو طونسيون دلتا V2، بحيث ان دلتا V2 est égal à RS، يعني la résistance ramenée au secondaire fois le courant I2 fois le cos phi2 plus XS fois le courant I2 fois sinus phi2. وعندنا هذا لو بارامتر دلتا V2 يعني لا شيت دو طونسيون est égal à la tension I2 0، يعني داكشي اللي قلت لكم لا طونسيون افيد ناقص هاد لا طونسيون اللي كنلقاو في لا شارج، وبالتالي غادي نلقاو هاد لا طونسيون اللي في لا شارج كتساوي لا طونسيون اللي كاينه في افيد في لي سي افيد ناقص هاد دلتا V2 اللي غادي نحسبوها بهاد العلاقه اللي قدامكم كما كتشوفوا. ندوزو لاخر بارامتر في هاد لو ترانسفورماتور الريال هو لو روندمون. وهذا السؤال ديال الروندمون كتلقاوه ديما مطروح في الاسئله ديال الترانسفورماتور، بحيث ان عندنا لو روندمون هو لا بويسونس اوتيل على لا بويسونس ابسوربي، يعني داكشي اللي عطانا الترانسفورماتور على داكشي اللي خدا. اذا عطانا لا بويسونس اي 2 يعني لا بويسونس اللي كاينه في لا شارج اللي كتساوي اي 2 فوا اي 2 كوس في 2 على لا بويسونس بي 1. لا بويسونس بي 1 يعني لا بويسونس اللي دخلت كامله للترانسفورماتور
اللي كتساوي بي 2 زائد لي بيرت ديال الكويفر اولا لي بيرت جول زائد لي بيرت فيغ اللي كاينين في لي سي افيد، وهاد لي بيرت كويفر اولا لي بيرت باغ افي جول اللي كاينين في لي سي اونكور سيركوي وكيساويو كذلك بي ان سي سي. هنا هاد بيرت فيغ يساوي بي ان زيرو يعني لي بيرت يعني لا بويسونس افيد. وهكذا كنكونوا سالينا هاد لو كور ديال ترانسفورماتور. كنتمنى ان هاد الفيديو يكون في المستوى، تكونوا استفدتوا شي شويه، وما نكونش انني زربت ونكون وصلت المعلومه كما هي، بحيث انني حاولت انني ندير الفيديو قصير باش ما يجيكمش الملل. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نديروا واحد ليكزيرسيس على هاد لو ترانسفورماتور ريال باش تبان لكم الصوره مزيان. وما تنساوش انه اي واحد عنده شي سؤال يحطه في لي كومونتير وغادي نجاوب كلشي ان شاء الله. والى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.